السلام عليكم، مرحبا بكم في جولة مع علي فارس. اليوم رانا في مدينة تيارت في هذه الخيمة التقليدية، خيمة دار جدي للمأكولات التقليدية المسيلية. تقدم يعني الشخشوخة المسيلية، الدبارة والحميس والكسرة وغيرها. طبعا الديكور رائع جدا، يوحي بالتاريخ والأصالة وكل ما هو تراثي. طبعا الأجواء هادئة مليحة، كاين الهدوء ال calme، menu لاباس به، فيها أطباق متنوعة وبأسعار في متناول الجميع، يعني في السعر تاع بيتزا ولا تجيب أكثر من طبق، وكذلك الخدمات مليحة والعمال الله يبارك ما شاء الله، حسن الاستقبال والبشاشة، وكذلك الهدوء ما شاء الله. طبعا الأطباق كانت مليحة، كانت تجربة مميزة. هذه الخيمة متواجدة في مدينة تيارت، تقدروا تجولها يعني حتى لأنه الحافلة تمر عليها مباشرة، تقدروا تحبسوا عندها من لاكادات وتهودوا في هذيك التهويدة، قريب يعني للجامعة، كما راهم الحوانيت تاع ال meubles وكاع هذو الناس اللي يعرفوا مدينة تيارت. نتمنى تكون عجبتكم هذا الفيديو، وأنا كذلك عجبتنا التجربة، واللي يبغي يجي مرحبا به. سعدي مسيجاني.